ما كان ما طيبي. والله حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي اللي نقول، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. والله عرفتي بنادم ملي كيشوفك درويشه وغادا في جنب الحيط وما كتبغيش تهدي، ما كتبغيش، وعارفه شحال من حاجة عارفاها، ما كتبغيش تهضري، ماشي خايفة من شي حد، ولكن كتقولي معليش معليش، كيطلع لك فوق راسك. حسبي الله ونعم الوكيل. والله والله العظيم حسبي الله ونعم الوكيل. اللهم أرني عجائب قدرتك يا ربي، أرني عجائب قدرتك يا ربي. يا سيدي ربي راه ما كاينش شي قدرة فوق قدرتك يا ربي، راه حتى شي واحد ما غالبك يا ربي، راه حتى شي واحد ما غالبك يا ربي. أرني عجائب قدرتك، الأولى فيا والثانية فيا والثالثة فيهم يا سيدي ربي، الأولى فيا والثانية فيا والثالثة فيهم يا سيدي ربي. يا ربي وريني فيهم العجب يا ربي، راني تحقرت يا ربي، وريني فيهم العجب. وكل شي متفق عليا، وكلهم البنات في السوشيال ميديا كل شي كلاب، كل شي كيتباع، كل شي. لا ما تبلوكيش. شوفوا واحد الكلمة نقول لكم، كل شي كلاب، كل شي كيتشرى بالفلوس، كل شي كيتشرى بالفلوس، كل شي كلاب، كل شي كيتشرى بالفلوس. نقول لكم واحد الحاجة، كل شي كلاب. ولكن ربي شوفوا كتصوروا، انا ثقتي في الله كبيرة. كل شي كلاب وكل شي باعوا راه حصهم رخاص، ولكن الثقة ديالي البنات في الله كبيرة. هو براسو نوفل انا حاجة وحده عارفه هو وعارفه الله سبحانه وتعالى. هي فاش كان كيهضر معايا كان كيحترمني وكيهضر معايا باحترام، بادب، باحترام. هادي بعدا عارفه. وكان تيقول لي كنحترمك على ولادك وحيت كتخدمي على ولادك وكديري وهذا الشيء قالو هو التونسية، قال لا فيهم ساره، هو شهد فيا انا بالحق. اجي نبلوكيك انتيا، اجي يلا سيري، ولا نتايا ولا ما عرفت شنو هذا، يلا سير قلب في جهة اخرى، دخل live، دير faux compte وطلبوني في الخاص ثاني نحل لكم bloc، ما نحلوش لكم، لان البنات تنحس براسي تحقرت. اولا البنات عندك تبلوكيني انا كنعايرك. شوف نوفل، حشم من راسك، حشم من راسك. وشوف واحد الحاجة قدام هاد الناس كتصور، نهار درتي داك ال ouverture ياك الدريه جاني ال signal، كتصور المغاربة كلها غيرتي لهم الصورة ديالك، المغرب كله تعاطف معاك، المغرب كله بغاك، المغرب كله وقف معاك. البنات عطوني المغرب كله. حاول ما تخسرش داك الشويه اللي بقالك ديال الناس اللي كيبغيوك ويتيقوا فيك، داك الشويه ديال الناس اللي كيبغيوك وباقيين كيتيقوا فيك. حاول، راك كنتي غادي في واحد الطريق زوينة، شوية تزعزعتي وتفافيتي. غادي نقولها لك، راك كنتي غادي في واحد الطريق زوينة، راك فافيتي بوحدك مع راسك، تخربقتي. يعني حاول ما تفقدش الثقة ديال الناس فيك كثر، راه باقين واحد الناس، واحد الفئة كتبغيك. هادي راه نقولها لك، à part المشاكل وداكشي اللي بيناتنا، ديك كنصحك. وهما الناس في الكومونتيرات باقي داك الشويه ديال الناس اللي كيتيقوا فيك، حاول ما تخسروش، حيت الا خسرتي داكشي خسرتي كلشي. ما تحاولش ديك التزعزعه اللي جاتك تهبط للطريق، حاول تبقى بقيمتك شوية، حيت هادشي اللي كدير كيديروه الدراري الصغار. نقولها لك البنات، واش قلت شي كلمة خايبة؟ البنات واش هادشي اللي قلت لي بصح ولا لا؟ اما الناس يقولوا لك في الكومونتيرات، يعني باقا عندك واحد شوية المصداقية، خدم عليها، خدم على راسك شوية. هذه نصيحة منك، انا لما نهضر معاك ما تهضر معايا الى يوم الدين. كتسال شي حاجة راه غتاخذها عند الله، كنتسال شي حاجة راه غناخذها عند الله. mais هضرت لك في المعقول، باقا عندك شوية ديال المصداقية وقيمه، فولد الناس خدم عليها وزيد القدام. اما باش تكون خدمتك خايبة ولا زوينة، راه انت اللي تتحتم المصير ديالك. كان زوين راه انت اللي كتحتمو، كان خايب راه انت غتقتل راسك وانت اللي غتحيي راسك. راه انت بامكانك تطلع قرطاسه، باقي عندك كل خير، وانت بامكانك تهبط راسك للقراقه. وتعيش مع الطوبات والجراد. يعني المصير ديالك بين يدك. الناس كاملين وقفوا معاك، تعاطفوا معاك، وباقا واحد النسبة كتثيق فيك، فحاول ما تخسرهاش. هما بخير ودليل. قرا الكومونتيرات. شوفوا البنات، واحد الحاجة غنقولها لكم. نتوما شوفوا، انا ما خبيتهاش وما كنخاف حتى من واحد، والخوف من الله سبحانه وتعالى. انا تضريت كما قلت لكم البنات، انا تضريت. انا الشهر اللي فات وقفوني، والسبب هو نوفل. فاش وقفت او نقولها لي فوجه، هو السبب المشكل معاه. عيطات ليا قالت لي المشكل عندك مع فلان طن طن طن، صافي غادي نحبسوا هاد الشيء. دازت ما كاملاش ديك هكا شوية ديال الوقت، تقول لي احق ما حقه اشنو ما شنو. دابا واقعين عاوتاني بطريقة غير مباشرة، زعما الا كانت عندك شوية ديال الكرامة جمعها بالزربه، فهمتي كيفاش؟ الا كانت عندك شوية ديال الكرامة جمعها بالزربه. هادشي اللي وقع. اختي والله ما عارفه زينب شنو واقع ليا، اقسم بالله. انا تصاوري ما صيفطتهمش لي، انا تصاوري صيفطتهم لواحد السيدة، وهذيك السيدة ما عرفتش لمن صيفطاتهم. اولا هو نطلع قال تصاورها عندي، فانا ما شفتهمش من عنده، انا شفتهم من عند واحد الصحفية هضرات معايا appel vidéo هي توريهم ليا. باقي عندي ال record، باقي عندي كلشي. انا غنتبع الاجراءات القانونية وحقي غيبان. عرفتي تتصوروا البنات كتشوفي بنادم رخيص كيبيع راسو على ابسط حاجة، بنادم رخيص يعني. تجمعوا داروني الوسط ودوروني، واحد كيعطيك منا، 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 وانا الوسط. يلا كيفاش غنفكها؟ كل واحد كيعطيك من جهة، انا جيت الوسط. بغيت غير شي وحده منكم تحس بيا، بغيت غير شي وحده منكم واش تعرضت للظلم وهاد الحقره تحس بك. جيت الوسط هكا، الوسط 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 الوسط، وشي كيلوحك شي كيلوحك شي. ماني خايبة بصح، ماني فاسدة بصح، وكون هكا كنت ما فهمت، كون كنت كندير شي حاجة تبان عليا ونقول انا هادي وانا ما. كنقول فيها خير وفيها خير وصافي، فيها خير فيها خير فيها خير. يا ربي تعفو عليا، يا ربي يا ربي تعفو عليا. انا كنطلب الله يعفو عليا، كنطلب سيدي ربي يعفو عليا من هاد السوشيال ميديا. والله دايما معايا البنات يعفو عليا سيدي ربي، الله يسهل عليكم، ما عاملاش نبقى فيها والله. دايما معايا، دايما معايا والله. الا باغا ندير النقاب والخمار وما نخرج من الدروج، ما نبقاش نبان كاع. يا ربي راه كنهضر من قلبي، بغيت سيدي ربي يستجيبها مني، يا ربي يسهل عليا ويعفو عليا. والله ما بقيت عامله، ما كارهه، ما باغا حتى مخلوق يشوفني. نكرس حياتي غير لولادي، باغا صافي كرهت. يا ربي المناج والله دايما معايا سيدي ربي يسهل عليا. تقدر دعوة شي واحد فيكم تكون مقبولة. شوفوا البنات، تشافقوا كلشي اتفق عليا، جيت الوسط صافي، مؤامرة جيت الوسط. وبالاخص السيدة عارفاني فاش كنهضر معاها تقول لها خدامه على ولادي، باغا نخدم على ولادي، هذا بقيت مشدودة من ديك ديال ولادي. ديال ولادي، ديال ولادي. تدخلتوا عندي في الكومونتيرات فاش كنت live: شنو صار واقع؟ اشنو هادي؟ ما شفناكش في ال voyage، ما درتيش، ما فعلتيش. هذا نتوما كاع اللي بديتوا لي هادشي. فصافي، كتشوفي راسك البنات، يعني شي انسان كيقول لك جمعي كرامتك بالزربه، نوضي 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 شطبي هادشي، فهمتي؟ اي حاجة تعرفوها مع الوقت، الله، اي حاجه، كل حاجة تعرف مع الوقت. ايوا خرجي منا، شكون حابسك؟ في طرفه الخبز، هذا هو طرفه الخبز ديالي، من باش كنصرف على ولادي، كنخلص كراتي، كنقري ولادي. يعني كون ما كانوش عندي ولادي ما نبقاش فيها دقيقة، والله والله العظيم ما نبقاش فيها دقيقه. ما يغركمش هادشي، والله عندكم يسحب لكم داكشي اللي كتشوفوه في السوشيال ميديا بصح، ولا يبان لك فلان وفرتلانه معانقين وجاب ليها هاد الورد، هذا جاب ليها هادي، هذا خرجها لهاد l'hôtel 5 étoiles، هذا داها لهاد البحر، هذا داها هنا. داكشي غير افلام وكذوب، اقسم بالله حتى الحياة مرة مرة مرة، اقسم بالله غير كي هذا، اقسم بالله الى الحياة مرة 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 مرة. وكلهم اللي كيبينوا لكم حجابي عفتي وانا المخيره، الا ما تبوقاتش ما تكونش هي هذيك، ما تهش حتى التليفون، اقسم بالله. وانا هاد الهضرة كنقولها لكم وسط المخيره فيهم، الا ما تبوقاتش ما تشدش التليفون، وشفتهم بعيني المجردة. الله يسهل على كل واحد والله يعفو على كل واحد. عاد يجيو يهضروا عليا انا اللي ما عمرني شفت داكشي حتى بعينيا كيفاش داير. اختي دعي معايا الله يسهل عليك يا ربي والله يفك وحيلك.